من 10 سنين كل الناس كانت بتروح ورا الكودينج. بعدها بكام سنة الناس ابتدت تروح ورا الموبايل والابس والاي او اس والاندرويد، وفي اخر كام سنة الناس اتهوست بالان اف تيز لما ابتدى كل الناس تستثمر فيها. بس في 2025 الوضع اختلف. دلوقتي بقى في خدمات مهمة جدا والناس بتستثمر فيها فلوس حلوة قوي، وفي الفيديو ده هكلمك عنها. من اكتر المهارات اللي اندر ريتد دلوقتي هي تصميم المواقع، وان انت تقدم الموقع ده كخدمه. انا عارف انت بتفكر في ايه يا عم، المواقع دلوقتي بقت موجوده كتير وهو في لسه ناس عايزه مواقع، ولكن دي الحته اللي انت غلطان فيها. لان الحقيقه ان الويب سايتس مش بتموت، هي بتتطور، ولان شكلها قبل كده ما كانش احسن حاجه فدلوقتي في فرصه لاي حد ان هو يقدم الخدمه دي، وخصوصا في الناس اللي عندها مواقع. أنا شغال في المجال ده بقالي سنين، واللي بيحصل دلوقتي حاجة غير طبيعية. أنا النهاردة مش هكلمك عن ترندات وحاجات كل الناس بتقولك روح جرب ده واعمل ده، أنا بكلمك عن المهارة والحاجة اللي أنا شغال فيها بقالي سنين كتيرة وفعلا عملت منها فلوس كويسة. مبدئيا كده خليني اقول لك ان اي حد عنده فكره، عنده مشروع او عنده بروفايل وبزنس، حتى لو بيتكلم عن نفسه فهو محتاج مكان اونلاين يعيش عليه، مكان يعرض بيانات ليها علاقه بيه وكمان يبيع من خلاله، سواء يبيع منتجات او يبيع خدمات. والسوشيال ميديا دلوقتي بقت سريعه وبقى موجود عليها كل الناس، وكمان سهل قوي ان اي حد يبقى موجود عليها، فده خلى فيه زحمه كبيره جدا، وان انت تبقى باين عليها او تقدم خدمه وتبيعها ما بقتش اسهل حاجه، لانك زيك زي غيرك. لكن لو انت عامل موقع، سواء انت بزنس او انت مشروع او انت شخص، فانت دلوقتي بتبتدي تعرف الناس ان انت بروفيشنال اكتر. ده غير ان سهل تعمل اعلانات وتدخل الناس على الموقع، تبيع لهم فكرتك وتشرح لهم القيمه اللي انت بتقدمها. فعلشان كده فكره تقديم المواقع والشغل عليها من اكتر الحاجات المهمه واللي لازم تفكر فيها كحاجه، خصوصا لو انت في مجال التصميم او الجرافيك ديزاين وعندك خبره فيه، لان هيبقى سهل جدا ان انت تدخل بالادوات الجديده اللي موجوده دلوقتي وتعرف تعمل ده. في ادوات كتيره زي ويب فلو وفريمر، حاجات بتخليك من غير ما تعرف تكتب سطر كود واحد تعمل ويب سايت كامل وتطلعه يبقى لايف، وانا عملت من دول كتير ويعتبر ده المنتج الاساسي اللي بقدمه دلوقتي. وبالرغم من ان الاداه دي بتديك كل اللي انت محتاجه وسهل جدا اي حد حتى لو مش ديزاينر يدخل يستخدمها، الا ان في كام حاجه ناقصه هي فعلا اللي بتخلي فيه اهميه واحتياج للديزاينر في المكان ده، وهو الذوق، الترتيب، الحاجات اللي انت عارفها كديزاينر ومفيش حد غيرك يعرفها. فعلشان انت عندك المهارات دي وممكن زي ما بنقول كده مولود بيها في طبيعتك، فانت الشخص المناسب اللي يستخدم الادوات دي ويقدم الخدمه دي. طيب ايه المهارات اللي بتميز الويب ديزاينر في 2025؟ ولو انت ديزاينر عادي محتاج تشتغل عليها علشان تعرف تعمل ويب سايت شكله كويس. هو في 3 حاجات ولازم تركز عليها. اول حاجه الفيجوال هيراركي. ممكن في الجرافيك ديزاين تكون محتاج ان انت تخلي فيه هيرو باين قدامك، وباقي الحاجات بيبقى ترتيب اهميتها اقل بكتير، ولكن في الويب الموضوع مختلف شويه، فانت بتحتاج ان انت تفكر بطريقه استراتيجيه كل عنصر هيبقى موجود فين ويبقى ايه ترتيبه في قرايه الشخص، لان الشخص اللي بيشوف الويب سايت بتاعك بيتنقل فيه وبيمشي فيه كرحله من اولها لاخرها، فلازم تساعده في ان هو ياخد كل المعلومات بسهوله وتوصل له المعلومه كامله. وده بيشمل الصوره حجمها قد ايه، العنوان محطوط فين، والزرار لونه ايه. كل الحاجات دي من التفاصيل اللي بتاثر جدا في الفيجوال هيراركي. تاني حاجه الريسبونسيف ديزاين، ان انت تعرف تعمل الديزاين بتاع الويب سايت بتاعك لكن تعرف تعمل شكله على الموبايل وشكله على التابلت، وده بيفرق جدا في تجربه المستخدم. اكتر من 80% من فيزيتورز بتوع اي ويب سايت على النت بيبقوا داخلين من الموبايل، لان مهما كان الويب سايت بتاعك شكله على الديسكتوب لازم الريسبونسيف فيو يكون كويس جدا ويكون بيمشي مع اي شكل سكرين اليوزر بيدخل من عليه. فلو موقعك بايظ او مش متظبط على الشاشات الصغيره فدي مشكله، واغلب الكلاينتس اللي انا بروح اكلمهم بيبقى هي دي الدخله اللي بدخل بيها، ببعت له سكرين شوتس من الموقع بتاعه واقول له هل ينفع انت كشركه كبيره لو حد فتح الموقع بتاعك يبقى ده شكله على الموبايل، فلازم اصلحه له. وتالت حاجه conversion psychology، الكوبي رايتنج او الماركتنج اسبكت بتاع الويب سايت. الويب سايت هي اداه تسويق في الاخر، فلازم الشخص اللي يعمله يكون فاهم شويه في الحته دي، يعرف يوفق كل العناصر بتاعه الكتابه والصور والمعلومات اللي محطوطه في الويب سايت عشان يوجه المستخدم اللي بيقلب فيه ان هو يشتري في الاخر. وعشان كده البوت كامب اللي انا عامله هيساعدك جدا في الحته دي. فاحنا مش بس هنتكلم عن اداه، لا احنا هنتكلم عن ازاي تستخدم الاداه دي وتدي للعميل بتاعك فاليو اكبر بكتير من مجرد شغل الديزاين.
حلو، خليني اقول لك ببساطه ليه دلوقتي احسن وقت تبدا فيه. لان انا بشوف دايما على جروبس، على فيسبوك، على ريدت، على ابورك والمواقع دي كلها اسئله بتتكرر كتير جدا، وهو ده اللي بيحدد اذا كان في طلب في السوق ولا لا. فمن الاسئله دي ان ناس محتاجه مصمم لويب سايتس ويكون شاطر جدا، او مثلا محتاج حد يساعده يخلي الصفحه بتاعته تبقى بتأدي باداء احسن وتشتغل اسرع، عشان ده بيفرق جدا في الاعلانات وبيفرق جدا في الاس اي او ونتائج البحث على جوجل. او ايه رايكم في الصفحه دي والكونفرجن بتاعي ليه فيه مشكله؟ ودي برضو نقطه مهمه جدا. تكرار الاسئله دي بيعبر على ان في طلب عالي جدا في السوق، وان في احتياج للناس اللي زيي واللي زيك بعد ما تتعلم المهاره دي. بس الفجوه اللي في السوق دي لان في ناس كتيره بتقدم الخدمه مش عارفاها 100%، ومش بتقدمها بالكواليتي اللي مطلوبه، ما بتعرفش تدي للعميل القيمه اللي هو محتاجها، اللي يعرف يعيش بيها ويأدي بيها في العالم الاونلاين بتاعه. عشان كده مهم ان انت تتعلم كل التفاصيل بتاعه الموضوع، مش مجرد ازاي تعمل تصميم ويب سايت او ايه الاداه اللي بتعملها وتعمل له من تمبلت على كانفا ولا على ويكس والحاجات دي. لا، المهم ان انت تعرف تقدم الحاجه اللي العميل محتاجها. لو العميل ده محتاج اي كوميرس ستور تقدم له اي كوميرس ستور، لو محتاج لاندنج بيج وبتشرح منتج وبتقدم الخدمات بتاعته والميزه والفايده اللي هتيجي للعميل تديله ده، لو هو محتاج صفحه بتعبر عن البيزنس بتاعه او عن شخصه فتعمل له ده. ان انت تفهم اللي العميل محتاجه من اهم الحاجات اللي بعيده شويه عن التصميم، ولكن هي في اساس المنتج اللي احنا بنقدمه. ولكن بالرغم من كده انت مش محتاج تكون خبير عالمي، انت في خلال فتره بسيطه جدا هتعرف تتعلم الاساسيات اللي من خلالها تعمل حاجه. الحاجه دي انا ارشح لك في البدايه تكون عن نفسك، تعمل صفحه بورتفوليو ليك انت، ومن خلاله هتعرف ان انت تجرب وتتمرن وتعمل نسخه مبدئيه، والتكرار بيعلم الشطار. فانت على قد ما هتعمل وتجرب على قد ما المهارات بتاعتك هتزيد وتعرف تقدم منتج احسن، وبالتالي سعره هيعلى والدخل بتاعك انت هيزيد. وده ياخدنا للنقطة اللي بعدها، التجربة أهم من الفرجة. إن أنت تجرب وتعمل حاجات كتيرة سواء كانت كويسة أو وحشة أهم بكتير من إن أنت تتفرج على 1000 ويب سايت أو تدخل تقلب فيه، لأنك الفرجة هتعلمك، ولكن إن أنت تحاول تعمل الحاجة هيعلمك أكتر بكتير. هتعرف من خلالها إيه التحديات اللي بتقابلك والحاجات اللي أنت عايز تتطور فيها، وهتعرف ايه المشاكل اللي انت ممكن تكون ما خدتش بالك منها لما كنت بتتعلم او لما كنت بتتفرج على التصاميم. مثلا شوف شكل التصميم ده وفكر ازاي اتعمل. اي هيرو سيكشن بيكون محتاج صورة اساسية، فالصورة دي تفتكر عملتها ازاي؟ اكيد في طريقة معينة. انا هوريك اتعمل ازاي علشان تعرف ببساطة ان حاجة زي كده فيها تريكات مختلفة واكتر من طريقة ان هي تتعامل بيها كمان. فاول طريقة عندنا فيجما. لو فتحت فيجما هتعرف ببساطة ان انت تحط اي صورة، وعن طريقها ممكن تفتح بلجن اسمه 3D Transformer، وببساطة هتعرف تعدل على كل الاتجاهات الإكس، الواي، الزي زي ما انت عايز، وده يخليك تعرف تطلع الصورة بتاعتك في شكل 3D، وزي ما احنا عملنا في الكارد والشكل الأولاني بتاعنا. بعد كده تضغط على Insert Layer هيطلع لك الإيمج وتبقى PNG عندك تعرف تستخدمها زي ما انت عايز. بعد كده عندنا فوتوشوب، واللي من خلاله نعرف ندخل على فري بيك عن طريق جوجل، نكتب اسم الموك اب 3D كارد مثلا ونختار الموك اب اللي احنا عايزينها. مجرد ما ندخل ونقلب هنلاقي اوبشنز كتيره، هننزل اي واحد فيهم هينزل عندنا على الجهاز ونفتحه على فوتوشوب ونحط الصوره بتاعتنا وبقى عندنا شكله 3D. بعد كده ممكن نروح لتشات جي بي تي ونقول له اي برومبت بالنسبه لنا هيخليه يعمل لنا الشكل اللي احنا عايزينه، وده بيدينا فلكسبيليتي ان احنا نقول له على اي سيتنجز احنا عايزينها. ممكن نكون عايزين باك جراوند بلون معين وكذلك الاضاءه، وبسرعه هتلاقيه عمل لك الصوره وتبقى جاهزه ان انت تاخدها تشيل الباك جراوند وتستخدمها عندك على طول. فدي 3 طرق تقدر بيهم تعمل اي صوره في دماغك، ولكن السر ان انت تعرف الطريقه بتاعتك انت. مش محتاج ان انت تشوف توتوريال او تشوف الطريقه اللي بتتعمل بيها، محتاج ان انت تحاول تعملها وانت هتلاقي الطريقه بتاعتك. خصوصا احنا كجرافيك ديزاينرز الباك جراوند بتاعتنا اغلبها حاجات احنا عملناها عشان كانت فكره في دماغنا ولقينا الطريقه اللي تتعمل بيها، مش حد قال لنا او علمنا كل حاجه احنا بنعملها بتتعمل ازاي. فنقطه مهمه ان انت تجرب كتير جدا، وهو ده اللي هيطور مهاراتك وهيخليك احسن من اي حد في السوق، تبقى على مستوى عالمي بجد. وعلى سيرة التطبيق، على فكرة أنا عملت بوت كامب من فترة، عملنا فيه 3 راوندز لحد دلوقتي، وفي البوت كامب ده كنت بتعامل مع ناس بنبقى في لايف سيشنز ونتكلم مع بعض وأوريهم كل الأدوات وكل الحاجات اللي محتاجين يتعلموها. كمان بنتكلم عن إزاي تعمل لاندنج بيج وإيه الحاجات اللي فيها والويب سايت عبارة عن إيه من أول الصفر لحد إن الناس دي تكون محترفة. في البوت كامب ده كنا بنتكلم مع بعض وبجاوب على أسئلتهم وبوريهم التجارب العملية، وكمان في آخره اتعلموا إن هم يعملوا الصفحة بتاعتهم.
وكل حد المشروع بتاع التخرج بتاعه كان صفحة بتعبر عن البيزنس بتاعه. من الأمثلة الصفحات دي اللي انتوا شايفينها على الشاشة، وكمان هتلاقوا أكتر تحت في الديسكريبشن. فلو انت عايز تتعلم أكتر وتشترك في البوت كامب ده، ففي راوند جديدة هتبقى في أول شهر 5. ادخل على اللينك اللي في الديسكريبشن، أول لينك خالص، واشترك لأن العدد بتاع الكراسي محدود جدا. ففي 2025 اللي بيعرف يصمم مواقع بيعرف يعمل وجود اونلاين، بيعرف يعمل مشاريع، وبيعرف يبيع افكار، بيعرف يقدمها كخدمه، وبيعرف يبيع نفسه سواء كموظف كويس جدا ومميز عن الباقيين، او بيقدم نفسه كفريلانسر وياخد من خلالها مشاريع. ومش لازم تستنى لحد ما تبقى بيرفكت او احسن واحد في العالم، انت ممكن تبدا على طول. ولو انت محتاج مساعده فانا هكون في ظهرك، سواء من خلال الفيديوهات اللي بعملها على الشانل دي، او فيس تو فيس واحنا مع بعض في البوت كامب اللي انت اشتركت عليه. اشوفكم قريب جدا، لان البدايه اكيد هتكون هنا، واتمنى ان انا اكون جزء منها واساعدك ان انت توصل لكل اهدافك. فلو انت متحمس ادخل على اللينك اللي في الديسكريبشن واشترك من خلاله. ولو انت لسه مش جاهز مفيش اي مشكله، احنا مع بعض هنا على الشانل. قول لي اي اسئله عندك تحت في الكومنتس، وحاول اعمل عنها فيديوهات في الفتره الجايه. اهم حاجه بالنسبه لي ان انا اقدم اكبر فايده ممكنه من خلال الشانل دي، عشان كده عندي فيديوز كتير جدا نزلتها الفتره اللي فاتت عن مجال يو اي يو اكس، الديزاين او الويب ديزاين، ولسه في فيديوهات كتيره جايه في الطريق. اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.